الطفلة ناتاشا في طريقها للذهاب إلى المدرسة، شاحنة بيضاء ورجل يقف بجانبها. تقرر الطفلة عبور الشارع، تغير رأيها وتكمل بخط مستقيم تماما بنفس مسار الرجل والشاحنة، خطوة أخرى وأخرى. لقد تم اختطاف ناتاشا كامبوش، وستستمر الحادثة ل8 سنوات. مع سبق الإصرار. الضحية ناتاشا كامبوش، العمر 10 أعوام، في 17 من شباط 1988. مكان الولادة مدينة فيينا النمساوية. الخاطف وولفغانغ بيكلوبيل، العمر 35 عاما. المهنة مهندس اتصالات. في صباح 2 من مارس عام 1998، وبينما كانت الطفلة ناتاشا ذات العينين الزرقاوين والشعر البني في طريقها للذهاب إلى المدرسة التي تبعد عن منزلها 5 دقائق مشيا على الأقدام، رأت رجلا يقف بجانب شاحنة بيضاء. قالت في قرارة نفسها: سأقطع الشارع إلى الجانب الآخر. لكن لثانية قد غيرت رأيها وقررت أن تبقى على نفس الجانب. مشت ناتاشا باتجاه الرجل، وبالتأكيد لم يخطر في بالها أنه سيكون خاطفها لمدة 8 أعوام. فجأة شعرت ناتاشا بشيء سحبها لداخل الشاحنة. أجل، إنها يد الخاطف قطعا. شعرت ناتاشا أن صوتها اختفى ولم تستطع الصراخ. هددها بيكلوبيل في حال رفعت رأسها أو صرخت أنه سيقتلها، وأن الأمر عملية اختطاف، وإن دفع والدها الفدية فستعود إلى منزلها في ذات اليوم. بدأت ناتاشا تسأله عن نمرة حذائه وعمره في طريقة للحصول على معلومات عن الخاطف، ظنا منها أن الأمر سينتهي سريعا وأنها ستدلي بها للشرطة لتتعرف عليه. قبو الظلام. وصل إلى المنزل، لفها بيكلوبيل ببطانية زرقاء وأنزلها إلى قبو أسفل مرآب السيارة لديه. كانت مساحة القبو لا تتجاوز 5 أمتار مربعة، وكان مليئا بالظلام. بعد نصف ساعة أحضر لها مصباحا. لم يكن للقبو نوافذ، وكان معزولا تماما عن العالم الخارجي، وله باب سميك خلف خزانة الكتب في منزله أيضا، بالإضافة لمروحة من أجل التهوية. وكان صوتها عال جدا ويشعر ناتاشا بالتوتر. في هذه اللحظات كانت الطفلة يائسة جدا، وأحست بالندم لعدم عبورها الشارع. حاولت الصراخ مرارا وركل الباب، ولكن دون جدوى. لا أذن تسمع ولا عين ترى. في الأيام الأولى كان يجلب لها بعض الطعام ويخبرها أن والدها قد باعها له وأن والديها لا يحبانها. في هذه الأثناء ضجت وسائل الإعلام عن خبر الاختطاف، كما استنفرت قوات الشرطة النمساوية للبحث عن الطفلة. وأثناء عملية الاختطاف كان شابا صغيرا قد رأى الحادثة، وقال أن شخصين قد اختطفا الطفلة بشاحنة بيضاء. وبالاستناد إلى إفادته وكاميرات المراقبة، لاحقت الشرطة قرابة 1600 شاحنة بيضاء لنقل الركاب، وكان من بينهم بيكلوبيل. ولكن عندما ذهبت الشرطة إليه لتأخذ إفادته وتفتش المنزل لم يجدوا شيئا، وكان منظره مرتاحا للغاية، ما جعل الشرطة تصرف النظر عنه وتزيله من قائمة المشتبه بهم. مكان لليأس. بقيت ناتاشا مخطوفة، ولم ينتهي الأمر سريعا مثل ما ظنت. وفي إحدى الليالي طلبت ناتاشا من بيكلوبيل أن يقبلها على جبينها قبل أن تنام، كما كانت تفعل لها والدتها، ما أشعر الخاطف بالصدمة، فبدأ بقراءة القصص لها، كما أنه كان يمنع عنها سماع أي أخبار في التلفاز. حتى إذا حاولت قراءة الجرائد يقرأها عدة مرات قبلها، ثم يسمح لها بقراءتها، خوفا من أن تسمع أو تقرأ شيئا عن خبر اختطافها، وليحيك لها سيناريوهات على مزاجه تخدم مصالحه الدنيئة. بعد عامين جلب لها راديو،
بعد أن اختفت أخبار حادثة الاختطاف عن أنظار وسائل الإعلام والجرائد. كانت ناتاشا تستحم في حوض صغير في القبو، وبعد سنوات من الاختطاف وتقريبا في عمر 14 سمح لها بالصعود للطابق العلوي الذي يسكن فيه من أجل الاستحمام، وذلك لأن الحيض قد جاءها. هنا شعر بيكلوبيل أنه يمكنه الاستفادة من ناتاشا، فجعلها تقوم بأعمال شاقة في المنزل مثل التنظيف وغيره، كما أنه حلق لها شعرها، ومرات كثيرة كان يجعلها تعمل وهي ترتدي أقل ما يمكن من الثياب ليشعر بهيمنته عليها مثل السيد والجارية. وكان يطلب منها مرات أن تناديه بمولاي، بالإضافة للاعتداءات الجسدية في بعض المرات. تقول ناتاشا أنها تخيلت نفسها ذات مرة في المرآة وهي أكبر سنا، وأخبرتها صورتها أنها ستخرج من هذا السجن اللعين عندما يصبح عمرها 18 عاما، ولكن ليس الآن لأنها صغيرة وسيكون الأمر في غاية الصعوبة. خاطف من نوع آخر. على مدار سنوات الاختطاف كان بيكلوبيل يجلب بعض الهدايا لناتاشا مثل غسول للفم وشريط لاصق وبعض الطعام، كما أنه احتفل معها في عيد الفصح وبعض الأعياد الأخرى، وأخذها مرة للتزلج، ولكن تحت تهديد السلاح وإقناعه لها أنه فخخ نوافذ الشاحنة. بيكلوبيل كان يجعلها تمشي أمامه لكي تظل تحت سيطرته ولا تفكر بالهروب قط، بالإضافة إلى إخباره لها أن أي حركة ستقوم بها ستكون في عداد الموتى هي وبعض المارة، ما جعل فكرة هروبها منه مستحيلة بالنسبة لها. الوعد المنتظر بالحرية. أتمت ناتاشا 18 عاما بينما كان بيكلوبيل يتناول الإفطار وهي تنظف المنزل. لم يسمح لها بتناول الإفطار معه، ما جعلها تنتفض بوجهه وتخبره أنها أصبحت شخصية قوية ولها كيانها الخاص، وهي إلى الآن لا تتمتع بأبسط حقوقها معه، وأنها لم تعد تخاف منه أبدا. وكانت ردة فعله المتوقعة أن يقوم بضربها كالمعتاد أو يصرخ في وجهها ويوبخها، ولكن ردة الفعل كانت مختلفة هذه المرة، والتزم الصمت، ما جعل ناتاشا تشعر بالقوة. وبعد أيام وبينما كانت تنظف له سيارته بالمكنسة الكهربائية رن هاتف بيكلوبيل، وبسبب صوت المكنسة العالي اضطر للابتعاد قليلا عن ناتاشا لتفر هاربة بأقصى سرعة تملكها. طلبت المساعدة من بعض الجيران لكنهم لم يصدقوها، إلى أن رأت شخصا يحمل هاتفا فطلبت منه أن يتصل بالشرطة ليلبي طلبها في الحال. في ذات الوقت فر بيكلوبيل هاربا أيضا، وطلب من أحد أصدقائه الذهاب معه لعدة ساعات في السيارة، واعترف له بما فعله على مدار 8 سنوات، وقال له أنه مغتصب وخاطف. ونزل من السيارة واستلقى على سكة القطار، وما هي إلا ثوان معدودة ثم دهسه القطار دون أن يستطيع التوقف، لتكون نهاية بيكلوبيل المأساوية الذي لم يستطع تقبل طعم الخسارة. بعد أن خرجت ناتاشا من قفصها لحقتها وسائل الإعلام لمعرفة ما حدث لها طيلة تلك السنوات، كما تعرضت لاتهامات كثيرة خاصة عبر مواقع التواصل، منها أنها كانت تتراخى في الهروب وأن الوضع كان يروق لها، وقالت إنني أتعرض لسجن أكبر من القبو بسبب تلك المضايقات. كما حققت ناتاشا ثروة من خلال اللقاءات التلفزيونية وتأليفها 3 كتب روت فيها جميع تفاصيل الاختطاف على مدار سنوات يوما بيوم. تقول ناتاشا: الواضح أن بيكلوبيل كان يعاني من داء العظمة، وأنه كان يحاول امتلاك شخص خاص به لممارسة ميوله الخفية عليه، على عكس ما يبدو في الخارج هادئ ومتزن أمام الناس. وأنت ما رأيك بهذا الخاطف؟ وما الوصف الذي يليق به؟